Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. نبداو لي زيدروكاربور اسيكليك انساتوري. انساتوري يعني ما كايناش سامبل ليزون، كاينه دوبل ليزون ما بين كربون و كربون. بالنسبه لي زالسين سون دي زيدروكاربور دو فورمول بروت CnH2n. الهيدروكاربور يعني فيهم غير لي اتوم ديال الكربون و الهيدروجين. La formule brute CnH2n dans la chaîne carbonée renferme une liaison double بين carbone un carbone كاين واحد لا double liaison. On dit que la molécule est insaturée. يعني ماشي saturée. Saturée هي simple liaison ما كاينش بحال هنايا. Simple liaison ما كاينش double liaison. Les alcènes portent un nom constitué de la façon suivante واحد préfixe indiquant le nombre de carbone de la chaîne. بحال دابا هنا في هاد الطابلو هذا كنشوفو شحال عندنا nombre de carbone. كان عندنا carbone 1 met 2 carbone aide 3 carbone prop 4 carbone but 5 carbone pent 6 carbone hex 7 carbone hept etc. 8 carbone oct 9 carbone non 10 carbone dec 11 carbone 1 dec 12 carbone 2 dec et 13 carbone tridec. Puis la terminaison n parce qu'il y a هنايا les alcanes double liaison كتكون السوفيكس ديالهم كيكون n في الاخر ديال. بحال دابا عندنا هنايا ان كربون ميت ويني بحال دابا عندنا ان كربون ميت ويني دوبل عنده جوج ديال بين كربون وكربون. هنا القضيه ما يمكنش تكون هنا في الدوزيام كربون واخا دو كربون اتان كربون ما بين الكربون والكربون كاين دوبل ليزون يعني CH2 ستانتان ات البريفيكس على حساب فاش عندنا دو كربون و ان هي ديال السوفيكس ديال حيت عندنا الكان كاين دوبل ليزون اكسيتيرا. عاود عندنا 3 كربون بروبان بوتان بنتان هكزان هبتان اوكتان نونان etc. On indique la position de la double liaison par un indice placé avant la suffixe n. La double liaison a propriété sur les substitutions pour le choix du sens ou numérotage. Celui-ci doit obligatoirement donner à la liaison multiple la plus petite indice de la position possible. La chaîne principale est la plus longue chaîne contenant l'insaturation. C'est simple. La chaîne principale n'est pas nécessairement la plus longue, mais qui celui contient le plus d'insaturation. Donc يعني تقدر تكون عندنا واحد شين طويله فيها 7 لي كربون وعاود خرج منها واحد شين غاميفي. الا حسبنا من لاشين تكون فيها 5 لي كربون وين فيها دوبل ليزون تكون هذيك هي لاشين برينسيبال ماشي هي لاشين اللي فيها 7 لي كربون. هذه مساله مهمه كنركزوا عليها حتى هي في النومونكلاتور. Numérotation de la chaîne A. La chaîne principale est celle qui possède le plus grand nombre de carbone. Les indices indiquant l'emplacement des radicaux doivent être la plus petite possible. Numérotation دابا عندنا هنايا 1 2 3 4 5 6. هذه الحالة العالية ديال لي زالسين. ما عندناش ديال لي زالكان ما كاينش دوبل ليزون. 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5. دونك هذه هي لا شين برينسيبال. غنبداو من هنا ولا من هنا؟ غادي نجيو نشوفو هنايا 1 2 3 ولا بدينا من هنايا 1 2 3 4. يعني هاد الغاديكال غادي يجينا في البوزيسيون 4. حنا خصنا الغاديكال اللي تكون عندو البوسيبل سميتو النيميروطاسيون ديالو تكون صغيره كاع. الغاديكال يكون عندنا في اقل بلاصه ممكن ما يمكنش يجينا في 3 حتى ل 4. دونك الا جينا نسميو واش غادي تكون 3 ميتيل هكزان. ها هي الغاديكال جا في البوزيسيون 3 و 6 ديال لي طون ديال الكربون يعني هكس. وحيت الكان ما كاينش دو ليزون 3 ميتيل هكزان. غير هاد التيغي اللي هنايا راك ضروري الا ما حسبتيش راه غلطه غادي تكون. غنجيو نعاود اكزومبل واحد اخر. غادي نجي نقراو هاد لي ريغل جينيرال. Les indices de position sont placés immédiatement avant la partie de nom à laquelle s'y réfère. Les indices sont reliés à la fonction par un tiret. S'il y a plusieurs indices qui se rapportent à la même partie et sont séparés par une virgule. بحال قبيله هنايا 1 2 3 4 5 6 7 7 كربون. الراديكال كاين في البوزيسيون 3 مع هاد الجهه مع هاد الجهه كاين في البوزيسيون 4. غادي نخدمو البوزيسيون 3 دونك 3 ميتيل هبطان. نجيو هنا عاود 1 2 3 4 5 6 7 8 9. من هنايا 1 2 3 4 5 6 ولا 1 2 3 4 5 6 7. دونك غادي ناخدو هذه هي الطويله هي اللي فيها 9. الحل العاديه ما كاينش دوبل ليزون. عندنا هنايا ان ميتيل بوزيسيون 4
وعندنا 1 éthyl position 5 méthyl position 5 دينا من هنايا 1 2 3 4 5 يكون في position 5 عندنا méthyl و 6 عندنا méthyl دونك غادي نبداو من هاد الجهه نيميروطاسيون من هنايا 1 2 3 4 4 méthyl 5 éthyl فيها والميثيل دونك شنو غادي نبداو كناخدو هنا على حساب اللغه الالفابيتيك بحال دابا عندنا الميثيل والايثيل الايثيل او سابقه ام يعني بها غنبداو غادي نمشيو نديرو 5 ايثيل 4 5 ديميثيل حيت عندنا ميثيل في 4 وميثيل في 5 4 5 ديميثيل نوضال 9 كربون يعني هنا ردو البال هنايا راه كنديرو هنا تيغي وهنا تيغي وبين رقم ورقم كنديرو فيرغول هادشي ضروري هاد الصغيورين حيت هاد الصغيورين خصنا نركز عليهم ضروري حيت فيهم الناس كيمشيو لهم النقاط هنا عندنا غاميفيكاسيون مولتيبل هنايا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 et 10 1 2 3 5 6 7 8 دونك هادي هي لا شين برينسيبال غنبداو من هنايا شنو عندنا هنايا لي شين لاتيرال سون نيميروتي ا بارتير دو كاربون ليي ا لا شين برينسيبال يعني غنبدا هاد الغاميفيكاسيون نبداو هنايا دا توجور يكون لي نيميرو 1 1 2 3 si nécessaire le nom de la chaîne secondaire est mis entre parenthèses 1 chaîne principale décane 10 carbone 2 l'indice de substitution principal 5 هنا فين خرجنا هاد الراديكال هذا nom du radical ramifié 5 propyl يعني عندنا هنايا 5 propyl في الكربون 5 عندنا 3 كربون في هاد لاشين هادي 1 2 3 propyl nom de la ramification secondaire هذا هو الراميفيكاسيون secondaire هادي راميفيكاسيون primaire هي هادي وهادي راميفيكاسيون secondaire راميفيكاسيون secondaire غادي تكون ميثيل دونك 5 كنديرو تيغي بارونتيز 1 ميثيل الميثيل اللي عندنا هنايا لان الميثيل تابع لهادي هاد البروبيل هادي حتى هي غادي كنقولوهاش بروبان حيت غادي كنقولو ليها بروبيل 1 méthyle 5 1 méthyle propyl décane هي لا شين برينسيبال اللي عندنا